اليوم غادي تشوفوا معايا هاد الاش بي إليت بوك 840 جي 3. جابوا لي واحد الكليان، ريباريت له الكارت مير حيت تفرغ عليه الماء، تخوى عليه الماء. واخا بدلت له لي كوندونساتور، واخا عاود غسلته بالجيبيتير، ولكن بقى فيه نفس المشكل. يعني واخا كيشعل ما كيقرا لا ديسك دير، ما كيبغيش يخدم. وهذا الشيء اللي خلاني باش نبدل له كارت مير. درت له لا كوموند ديال الكارت مير، واليوم ها هي الكارت مير، ها هي وصلتني الكارت مير اللي تشوفوها معايا. يلا وصلتني، ها هي الكارت مير جبتها له جديده وغادي نركبها له. ها هي غادي تركبوه معايا. خليكم معايا حتى لتالي الحلقه، غادي تشوفوا معايا الطريقه ديال التركاب ديال الكارت مير، وغادي نخدموا الحاسوب ديالنا ونشوفوا المشكل اللي كان في الحاسوب ديالنا واش تحيد ولا مازال. ما تنساوناش باعجاب وبارطاج. ها هي كارت مير جبتها له جديده، درت عليها كوموند جاتني هاد الصباح وصلتني، ودابا غادي نركبوا الكارت مير. خليكم معايا حتى للتالي باش تشوفوا الطريقه ديال التركاب وتشوفوا الحاسوب ديالنا غادي نخدموه بكل سهوله. الكارت مير القديمه غادي نقلعها، غادي تشوفوا معايا باش نقلع هاد الكارت مير هادي، وغادي نركب الكارت مير الجديده اللي شريتها. باش نوضح لكم، يعني تفرغ عليه الماء وقع له السيركو هنا، واخا عاود سوديناه وبدلنا له هاد لي بات، ولكن بقى فيه نفس المشكل. داكشي اللي اضطرينا باش نشري له كارت مير جديده ونركبوها له. خليكم معنا حتى التالي وغادي تشوفوا الكارت مير اللي ركبنا. الحاسوب ديالنا ركبنا له الكارت مير الجديده، حيدنا هاد الكارت مير هذه القديمه اللي كان فيها مشكل. ها هو الحاسوب ديالنا شعل بكل سهوله. يعني المشكل كانت عندنا في هذا الكارت مير، يعني واخا درنا لها السدود، واخا يعني ما كتشوفوا معايا، واخا درنا لها ريباراسيون ما بغاش تخدم، ولا هادشي علاش حيدناها. شرينا كارت مير جديده، ها هي خدامه. دابا غنتيستيو الكلافي، يعني الكلافي خدام. غنتيستيو الويفي، حتى هو الويفي هو خدام. سيو الصوت، ها هو الصوت. الحاسوب ديالنا ملي بدلنا له الكارت مير اللي كانت فيها مشكل، الحاسوب ديالنا ها هو، يعني ردينا له كلشي ديالو. الحاسوب ديالنا ها هو ولا خدام نورمال. ملي بدلنا له الكارت مير وحيدنا داك المشكل. دابا غادي ندير واحد التيست لهاد الكارت مير باش تشوفوا معايا. ها هو الحاسوب ديالنا كما قلت لكم، يعني كلشي خدام، الصوت الويفي كلشي خدام. ما تنساوناش باعجاب وبارطاج وتشاركوا هاد الحلقه مع الاصدقاء ديالكم. شكرا لكم.